بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن خلق الإنسان علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان النجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان صدق الله